مرقة لوبيا على الطريقة التونسية محرحرة وبنينة. الا بغيتو تشوفوا الطريقة بقاو معايا في الفيديو من الاول حتى للتالي، وكي ديما ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتخليو لي j'aime و commentaire زوين. يلا نبداو. غادي ندير الزيت البلدية، وشوية ديال الزيت الرومية، وغادي ناخذ فلفله حارة بحال هكا، غادي نفتحها شي شوية باش تطلق داك البنه ديالها. بحال هكا، وغادي نديرها باش تقلى. هنا من بعد ما تقلات ليا الفلفله غادي نحيدها. هكا، وغادي نديرها على جنب. بصيله صغيرة مشلضه، نزيد عليها شوية ديال الثومه، اللحم البقري، غادي نخلطهم باش يتشحروا مع ديك البصله والثومه. بعد ما تقلات ليا ديك البصله مع اللحم والثومه غادي نزيد شوية tomate concentrée، غادي نبقى نحركها باش تقلى. غادي نزيد عاد واحد شوية، وغادي نبقى نحركها هكايا باش تحيد منها الحموضة ديالها. الا وصلتوا حتى لهنا وما دايرينش abonner، كنتمنى انكم تابوناو وتشجعوني بال partage باش تكبر الصفحة، وتخليو لي j'aime و commentaire. Donc شوفوا ها نتوما دابا راه كتقلى بحال هكا. دابا غادي نزيد فيها قطيره نتاع الماء، ولا بطبيعة الحال يكون سخون، باش نزيد العطريه اولا les épices. Donc اول حاجة كنزيد الملحة، غادي نزيد فيها شوية ديال حب الكحله اولا الابزار، poivre noir، كل واحد شنو كيسميه. نزيد الخرقوم، شوية ديال السكينجبير، كو عارفين مع البرد السكينجبير مفيد، فلفله حمراء، وغادي نزيد شوية ديال التابل. هذا اختياري، اللي ما عندوش معليش، انا صراحة الله ولفتو في الطياب كيعجبني نطيب به. نحرك هكا ديك العطريه. ونخليها تقلى على خاطرها. دابا غادي نزيد فيها شوية الهريسه، كتبقى اختيارية، وهي كتبنن الصراحة الله اللوبيا. شوفوا ليا كيفاش تقلات على حقها وطريقها، شوفوا كيفاش تقلات المريقه، مازال ما طابتش وجات déjà مدغمره. دابا صافي بركة عليها، غادي نزيد فيها الماء سخون وغادي نخليها تطيب على خاطرها. صافي غادي نكتفي غير بهذا القدر تاع. دابا غادي نغطي عليها كما قلت لكم، زدت عليها الماء، غادي نغطي عليها ونخليها تطيب على خاطرها. دابا هانتوما اللحم ديالي بقى له شويه ويطيب. دابا غادي نزيد اللوبيا. وغادي نسد عليها ونخليها تطيب. ايوا دابا منين بقات لها 5 دقائق ونطفي عليها. شوفوا دابا المريقه ديالها ولات خاثره. غادي ناخذ هذيك الفلفله اللي قليناها قبيله وغادي نخليها 5 دقائق. هذا هو السر باش تجيكم اللوبيا بنينه. Donc غادي نخليها غير 5 دقائق على ما تطلق البنه ديالها في ديك اللوبيا ونخرجها. ايوا هانتوما شوفوا من بعد ما طابت ليا اللوبيا كتجي بحال هكا خاثره. دابا غادي ندوزو للتقديم. ايوا اللوبيا ديالي منين طابت كتجي بحال هكا، كتجي شهوه منها. وبصحه والراحه.